بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد آمين. نطلب معونة من الله الآب والابن والروح القدس الإله الواحد، عشان لما نيجي نتكلم عن الروح القدس فاحنا بنتكلم عن الله. فالموضوع محتاج ان الله شخصيا هو اللي يبدأ يتكلم. النهاردة موضوعنا عن رسالة المعلمنا بولس الرسول لكورنثوس الأولى والثانية. بس قبل ما ندخل في الموضوع، وهو موضوع أوسع من إمكانياتنا، فاحنا هناخد فيه نقطة صغيرة. حد يعرف فين كورنثوس دي؟ طب ما تيجوا نبص عليها كده نشوف أول سلايد. ده شكلها. كورنثوس دي كانت مدينة جبارة قبل سطوة الرومان على العالم، وكانت مركز بارز للفنون، وكانت حاجة كده شبه اسكندرية زمان. المايك كده تمام؟ طيب تمام. كانت حاجة شبه اسكندرية زمان، وكان فيها علم كتير، بس كان الأهم من العلم في المدينة دي كان الفنون، وخصوصا المباني. ويمكن دي الحاجة الوحيدة اللي فاضلة منها. هو في 2 سلايد بس، هنقول أول فقرة مع السلايد الأولانية كده عشان نحاول نروح للمدينة حتى وإحنا هنا في أسيوط. زي ما أقول لكم كده، كان مصدر فخر ليها إن هي مركز للفنون. كانت مدينة كبيرة كلها حضارة، وكانت أجمل مدينة لغاية سنة 146 قبل الميلاد، لما الرومان دخلوها وهدوها. وبعد كده جه يوليوس قيصر سنة 46 قبل الميلاد، يعني سابها 100 سنة كده متهدمة، وبدأ يعيد أمجادها، وبدأ يرمم اللي فيها، وبدأ يعيد إنشاءاتها، واعتبرها زي العاصمة الثانية بعد روما. وكان بيقام فيها حاجة شبه الأولمبياد كل سنتين. فكانت مدينة جامدة جدا. ممكن نشوف السلايد اللي بعدها، هتلاقوا منظر مختلف. دي المنشآت بتاعتها اللي كانت مقامة على الجبال، وزي ما انتم شايفين كده حاجة ليها آلاف السنين، شبه شوية الأهرامات اللي عندنا، لكن طبعا أغلبها تهدم وأغلبها مش موجود. كان فيها مشكلة إن كان سكانها 400 ألف نسمة، كان منهم 200 ألف عبيد، يعني كأن كل واحد ليه عبد. عشان كده هنلاقي شوية قديس بولس الرسول مركز على السادة والعبيد وتنظيم المعاملات المدنية. ومش موضوعنا النهاردة، احنا موضوعنا النهاردة عن الروح القدس، بس عشان تفهموا بس، لما كان بيتكلم عن العبيد والسادة، هو ايه الأهمية في المدينة دي؟ ان المدينة دي كان فيها نص السكان عبيد، يعني 400 ألف نسمة، منهم تقريبا 200 ألف عبيد. نبدأ في موضوعنا النهاردة. المفروض ان احنا نعدي كده على بعض الشواهد الصغيرة في كورنثوس الأولى والثانية، وهناخد منه موضوع واحد، موضوع الروح القدس بيعمل ايه. يعني لو قلنا مثلا الله الآب، احنا عارفين كويس ان الله الآب أرسل ابنه الوحيد لكي يفدي العالم، والابن صلب ومات وقام وصعد عشان يقدم لنا الفداء. وبعد كده أرسل الروح القدس في اليوم 50، ومن هنا بقى تبدأ رحلة البشرية مع الروح القدس. في الرسالتين دول احنا هنركز على 3 عناوين للروح القدس، 3 عناوين مش أكتر. ويعني كل عنوان مش هنقدر نوفيه حقه لسببين. أول سبب، مفيش كلام بشري يوضح بالظبط معاملات الروح داخل النفس البشرية، بس احنا هنحاول اقتباسا من القديسين اللي اتكلموا عن ده، ونحاول بأسلوب كده شوية نبسط الموضوع. تاني حاجة، إن أنا على الأقل مش هدعي إن أنا أعرف كل معاملات الروح القدس داخل النفس البشرية، لكن فقط ما أعطاه يعني الله ليا. فخلينا نتكلم على أول نقطة. زي ما أنتم شايفين كده في كورنثوس الأولى إصحاح الثاني آية 10 و11، ممكن نقراهم. فأعلنه الله لنا نحن بروحه، لأن الروح يفحص كل شيء حتى أعماق الله، لأن من الناس يعرف أمور الإنسان إلا روح الإنسان الذي فيه، هكذا أيضا أمور الله لا يعرفها إلا روح الله.
أول حاجة هو كلمة الروح اللي موجودة بعد النقطة بتاعت لأن الروح. احنا مش مكتوب الروح القدس، ليه احنا افترضنا ان هو بيتكلم على الروح القدس؟ هو مكتوب الروح بس. ايه اللي يخلينا نفترض ان كلمة الروح دي معناها الروح القدس؟ شكرا جدا، ده أول سبب. بيقول باقي العبارة، باقي النص بيقول إن ده شيء خارق بالنسبة للبشر. مين ده اللي فينا يقدر يفحص أعماق الله إلا روح الله؟ فواضح من باقي العبارة إن ده بيتكلم عن الروح القدس. هل في سبب تاني؟ شكرا يا تصوني. هو تصوني بتقول باقي النص برضو بيعلن عجز البشر عن فحص أعماق الله، وبيقول الوحيد اللي يقدر يعلن لنا أعماق الله هو مين؟ هو روح الله فقط. لكن خلينا أقول للناحية اللغوية شوية. القديس أثناسيوس يعلمنا حاجة عشان نعرف النص ده عن الروح القدس ولا لأ. نبص للتمييز. يعني كلمة الروح معرفة بالألف واللام. الترجمة لما تكون معرفة بالألف واللام وبدون إضافة، فدي على طول دماغنا تروح لإيه؟ لروح الله القدوس. لكن لو كلمة روح فقط، زي مثلا امتحنوا الأرواح، كلمة الأرواح في صيغة الجمع دي تعلن عن روح الله القدوس ولا ليست هي روح الله القدوس؟ لأن الله القدوس ليه روح ولا أرواح؟ الكتاب يقول الله روح، الله روح مش أرواح. فلما يقول امتحنوا الأرواح، إذا دي غريبة عن أعماق الله. هنا كلمة الروح بصيغة المفرد والتعريف ده تعرفنا إن هي روح الإيه؟ روح الله القدوس. كمان في صيغة تانية بيستخدمها الكتاب المقدس لما يستخدمها بدون ألف ولام ويحط لها مضاف إليه، زي روح السلطة، روح القداسة، روح الإعلان. عشان كده عنوان السلايد بدون ألف ولام، مكتوبة روح بس، لكن اللي بعديها فيه مضاف إليه، هي روح الإعلان. طب يعني إيه روح الإعلان؟ النص اهو قدامنا، فأعلنه الله لنا بروحه، لأن الروح يفحص كل شيء حتى أعماق الله، لأن من الناس يعرف أمور الإنسان إلا روح الإنسان الذي فيه، هكذا أيضا أمور الله لا يعرفها أحد إلا الله. نفهم إيه من النص ده؟ يعني إيه إعلان الروح القدس داخلنا؟ فعلا هو كلام صعب إن حد يخمنه أو يألفه أو يعتقد إن هو ممكن يقوله بصياغة سليمة. فخلينا على طول نجري على مين يلحقنا في المواقف الصعبة دي. حبايبنا القدام، قديس أثناسيوس، القديس كرولوس، أنبا مقار، الناس اللي علمونا الإيمان والناس اللي صاغوا لينا العبارات بدقة وبهدوء. قديس كرولوس الكبير يقول إيه؟ يقول لأن الروح حكيم ومقتدر. قديس كرولوس الكبير يقصد إيه بكلمة الروح؟ إيه رأيكم؟ روح أي إنسان ولا كلمة الروح دي قصده بيها الروح القدس؟ الروح القدس. بيقول لأن الروح حكيم ومقتدر، بل بالحري هو الحكمة المطلقة. طب لسه ما جبلناش سيرة الإعلان. أنت جايب أي نصوص بتحطها وخلاص؟ يعني نستنى شوية وهنلاقي الموضوع هيجي دلوقتي. بل بالحري هو الحكمة المطلقة والقوة المطلقة، ليس بالمشاركة في أي شيء بل بطبيعته الخاصة. يعني القديس كورولوس بيؤكد على أن الروح القدس مخلوق ولا خالق؟ إيه رأيكم؟ هو بالطبيعة الله، هو بالطبيعة الله. بل بالحري كما سبق إن قلنا. نبدأ من هنا بقى. إيه هو روح الإعلان؟ إن أريج الحشائش الحلوة، الحلوة الرائحة التي تقتحم أنوفنا. تاني، هو بيقول إزاي الروح القدس بيعلن لينا عن الله. بيشبهها بإيه؟ هو مستخدم هنا في الترجمة العربي كلمة الحشائش. خليني أتجاسر وأقول الورد. وإحنا معديين في جنينة فيها شوية فل وياسمين، هل إحنا ممكن نشم ريحة الفل والياسمين قبل ما نشوفه ولا لازم نشوفه؟ إيه رأيكم؟ هل ممكن ريحة الفل والياسمين توصل لنا قبل ما نشوفه؟ ده الكلام اللي القديس كورولوس بيقوله. بيقول إيه؟ بيقول إن أريج الحشائش الحلوة، خلينا نبدل كلمة الحشائش بكلمة إيه؟ الزهور أو الورود. ريحة الوردة الحلوة
تقتحم أنوفنا. يعني ايه تقتحم دي؟ يعني تستأذن ولا ما تستأذنش؟ يعني هل حد واحنا معديين في جنينه فيها شويه ورد حلوين كده بيخبطوا علينا ويقولوا ممكن نشممكم ريحتنا، ولا بنلاقي روحنا محاطين بازازه برفيوم حلوه؟ يختلف عن الحشائش اللي في النص، خلينا نقول الورود نفسها كما ندركها في اذهاننا. يعني بيقول، خلينا نبسطها بهدوء، هل الريحه هي الورده ولا منبعثه من الورده؟ طب هل صدور الريحة من الوردة ينفي وجودها داخل الوردة ما زالت، ولا صدورها من الوردة يعني انفصالها عن الوردة؟ بهدوء كده عشان الموضوع مش محتاج ان احنا نتسرع. في وردة قدامنا احنا شامين ريحتها، لما احنا وصلت لنا ريحة الوردة دي، معنى كده ان الريحة سابت الوردة وانفصلت عنها، ولا ما زالت موجودة في الوردة برضه؟ وما زالت الوردة هي مصدر هذه الرائحة. فمن طول ما الوردة موجودة الريحة ايه؟ موجودة. لكن ممكن توصل لمناخيري ريحة الوردة من غير ما أنا أشوف الوردة. وصلت ولا صعبة؟ ده مش كلامي، ده كلام القديس مين؟ كرولوس. بيقول ريحة الوردة الحلوة بتقتحم أنوفنا زي إعلان الروح القدس عن وجود الله. طب أنا كسبت إيه؟ لو افترضنا إن تفسير القديس كرولوس صح، أنا متأكد إنه صح، بس أنا خليني أمشي في نظرية المشكك. لو افترضنا إن كلامه صح، طب أنا كسبت إيه؟ لما أعلن عن وجود الله. القديس كرولوس يكمل، ولكن الأريج يعني الريحة الحلوة ينبعث من الوردة الذي يصدر منها، إذ يستمد خاصية الرائحة منها، من الورود يعني، وهو غير منفصل عن الورود، لأن وجود الأريج بسبب الحشائش وهو متحد بها، متحد بالمصدر بتاعه. مثل هذه الفكرة أو بالحري فكرة أسمى. بيقول إحنا بنقول كده تعبيرات إيه؟ بشرية، لكن الموضوع أسمى من كده، موضوع يخص الله وروحه القدوس. ينبغي أن نتخيلها بخصوص علاقة الله الآب بالروح القدس، لأن الروح هو كأنه رائحة حلوة لجوهر الله. الروح كأنه رائحة عطرة لجوهر الله. طب برضو أنا كسبت إيه؟ لغاية دلوقتي أنا مش فاهم، أنا كإنسان عادي أنا كسبت إيه؟ وهو يؤثر بوضوح على الحواس. خلينا نقربها شوية بالعامية. بعد ما شمينا ريحة عطرة زي ريحة الفل والياسمين والورد الجميلة، وبعد كده تيجي تخترق أنوفنا ريحة كريهة، هل هنقدر نميزها؟ إيه اللي يخلينا نميزها؟ إيه اللي يخلينا نميزها؟ لأن إحنا دقنا، لأن إحنا قدرنا نستطعم، لأن إحنا قدرنا نختبر إن في رائحة أسمى بكتير من الرائحة اللي إيه؟ اللي الكريهة اللي جت بعدها. الحتة دي واضحة ولا صعبة؟ خلينا نعيد تاني، إحنا النهاردة هنتكلم عن إيه؟ النهاردة هنتكلم عن عمل الروح القدس داخل النفس البشرية، مستوحى من رسالة معلمنا بولس الرسول إلى أهل كورنثوس، الأولى ولا الثانية؟ هناخد مقتطفات من هنا وهناخد مقتطفات من هنا، ومش هنقدر نلم كل حاجة، بس خلينا نعدي على زي كده الفراشة لما بتروح عند كل وردة تاخد، نقول ريحة حلوة زي ما القديس كرولوس بيقول. هاي تاني، لأن الروح هو كأنه، الروح القدس هو كأنه رائحة حلوة لجوهر الله، وهو يؤثر بوضوح على الحواس وينقل إلى الإنسان المخلوق. القديس كرولوس الكبير بيقول ده بينقل لنا لأننا إحنا مخلوقين، إذن بيؤكد على أن روح الله القدوس مخلوق ولا غير مخلوق؟ هو غير مخلوق، ينقل إلى الإنسان المخلوق فيضا متدفقا من الله، فيضا متدفقا من الله، إذ يعطيه بواسطة ذاته إشراكا في الجوهر العالي الذي يهيمن على الكون كله. دي نقف عندها سوا. يعني إيه الروح القدس بيخلينا نشارك في جوهر الله؟ هل الروح القدس يجعلنا آلهة؟
هل الروح القدس يخلي، بما ان احنا يعني ربنا ادانا نعمة الروح القدس في سر الميرون، هل كده احنا صرنا آلهة ونقدر نخلق ونغفر والحاجات دي؟ لا، مش هو ده المقصود. امال قصده ايه؟ قصده بعد ما اختبرنا السمو الإلهي نيجي نعمل ايه؟ نقول مع القديس بولس الرسول: الموت هو ايه؟ ربح، إذ أحسب الكل ايه؟ نفاية. ليه الحياة هي المسيح. كل الكلام ده يتقال قبل لما اختبر العلاقة مع جوهر الله ولا بعد؟ ما اقدرش اضحي باللي انا فيه غير لما اطمح في ان انا اروح لحته ايه. يعني حضراتكم سواء طلبه او بداتوا الكارير العملي، مش هتقدر تضحي بمكانك اللي انت فيه غير لما يكون عندك وعد ان انت رايح لحته ايه افضل. مش هتقدر تسيب الكرسي اللي انت فيه غير لما تكون ضامن ان انت هتلاقي كرسي في مكان اعلى او متقدم عن اللي انت فيه. هكذا هي اعلان الله بروحه القدوس، يعلن لينا وجود سمو إلهي إحنا مدعوين ليه. فعشان كده بيدعونا روح الإعلان يا جماعة، زي بالظبط كده رب المجد في يوحنا لما بيقول: الحكمة تنادي، وقفت الحكمة تنادي من هو عطشان فليقبل. يعني إيه؟ اللي حاسس روحه عايز يروح في حتة أحسن، عايز يعمل أبجريد لمكانه، عايز يروح في حتة أسمى من اللي هو واقف فيها، يجيلي وأنا أعطيه بفيض وغنى روح الله الإيه؟ القدوس. لأن ريج الورود العطرة يمنح بعضا من قوته للملابس التي يتلامس معها. يعني لو دخل أي حد إحنا نثق إنه على علاقة قوية بالله زي أي حد من رجال الإكليروس أو حتى القديسين اللي معروفين، هنتسابق كلنا ان احنا نروح ناخد بركتهم. ليه طيب؟ هل نؤمن ان هم ليسوا بشر وزينا؟ امال ليه بنروح ناخد بركتهم؟ لان فيض الروح القدس اللي هم فيه اعطاهم الريحه بتاعه السمو الالهي بغنى. فكاننا عايزين ايه؟ نقرب من ريحه روح الله القدوس اللي فيهم. زي ما القديس يوحنا المعمدان قال: ينبغي ان انا انقص. تنقص ايه؟ انت لسه في قيد الحياه، لسه في الجسد، تنقص تعمل ايه؟ يبدا يتراجع مفهوم الناس الشخصي عني، واللي يشوفوه فيا هو يشوفوا فيا مين؟ المسيح. طب وايه اللي يخليهم يشوفوا فيا المسيح؟ زي ما هناخد من رساله يوحنا الاولى بعد شويه، ان احنا لينا مسحه ثابته من القدوس تحولنا بختم لا يمحى الى مشابهين صوره ابنه. يعني لما نمشي شويه هنلاقي الدنيا اسهل، بس خلينا دلوقتي نقول ان الرائحة الإلهية اللي بتكون بفيض على أولاد الله القريبين من الله بتجتذب إليها كل عشاق السمو الإلهي. طبعا مش كل الناس بتحب الحكاية دي. أحيانا نلاقي حد قديس موجود في مكان وواحد مش حاسس بقيمة هذا القديس، فتقول له تعال نسلم على فلان الفلاني، يعني بيعتذر كده لا، ما زيه زيي، هو انسان زيه زيي، ما يفرقش عني حاجه. بلغه القديس كرولوس الكبير يعني لا بصراحه يفرق. لا، مفيش حاجه اسمها زيه زيي. ده دخل في اعماق السمو الالهي وبدا يبقى رائحه المسيح الزكيه واضحه ايه فيه. بدا يفوح منه عابير المسيح بقوه لدرجه انه بدا يجذب الايه النفوس. هنسيب كلمة روح الإعلان ونروح للي بعدها. معلش هو طبع التدريس صعب شوية، فاحنا خلينا نذاكر مع بعض. أول حاجة كان نروح إيه؟ احفظوا. في جوائز مالية اللي هيسمع؟ مفيش؟ طب في ضرايب على اللي ما يسمعش؟ في جوائز. طيب جهزوا. الدكتور كرولوس بيدفع باليورو، يعني عشان تبقوا الدنيا واضحة. يعني كان مصري ماشي. كلها كده كده احنا يعني. روح القدس بعد ما أعلن لينا عن وجود سمو خارج البشر كلنا عايزين نروح ناحيته، وبمعنى أصح يعني نتنقع فيه.
زمان لما كان يبقى فيه ملكة على وشك التتويج لأنها هتقترن بملك، كانت تتنقع في الأطياب 6 شهور. 6 شهور. يعني النهارده اللي بيجيب برفيوم غالي شوية يعني بيبقى البخة بحساب، لكن دي كانت مفيش حساب، دي ملكة، وكانت تفضل 6 شهور منقوعة في الأطياب كده عشان يوم التتويج يبقى شكلها إزاي؟ كأنها نفس البشرية بالظبط. ربنا بيريد إن هو ينقعنا في الأطياب الإلهية وإحنا في حياة الجسد، عشان يقول لنا في النشيد، سفر النشيد يعني، إن هي النفس البشرية دي بقيت مشتهى عنده أو بقي بيشتهيها، ليس بمفهوم جسدي ولكن بمفهوم روحي. النقطة الثانية، يقدس النفس البشرية. مين ده اللي بيقدس؟ بعد ما شممنا ريحة السمو الإلهي هيبدأ يتعامل مع النفس البشرية بالتقديس. يقول إيه في الشاهد؟ ده في كورنثوس الأولى 6. الشاهد الأولاني كان كورنثوس الأولى كام؟ ايوه لا احنا نفض الحكاية دي الأول، احنا مش هنكمل الكلمة غير لما نشوف 2 ولا 10. الشاهد اللي قبله كان كام؟ 10 و11. 2 10 و11. جايزه محسوبه. والجايزة محسوبة هنا، تمام. طب احنا سيبنا كام إصحاح كده ونقلنا دلوقتي على كورنثوس الأولى إصحاح كام؟ 6. بيقول أم لستم تعلمون أن جسدكم هو هيكل للروح القدس الذي فيكم الذي لكم من الله وأنكم لستم لأنفسكم. طب علامة استفهام صغيرة، جسدكم دي جاية بصيغة جمع ولا مفرد؟ جسدكم ولا جسدك ولا جسدك ولا جسدكم؟ إذا بيخاطب الجماعة، جسدكم لكل من يؤمن هيكل. طب إيه ده؟ مش المفروض لما نحط صفة لموصوف تناسب هذا الموصوف؟ يعني ما ينفعش نقول الأولاد شاطر، لازم نقول الأولاد شطار عشان تبقى الصفة منطبقة على الموصوف. مين يساعدني أفهم النص ده؟ جسدكم، جسد كل من يؤمن بالمسيح ابنا وفاديا، ابنا لله القدوس وفاديا للبشرية، ينال وجوده في هيكل الروح القدس. ازاي اجسادنا كلنا تبقى هيكل واحد؟ لان الروح واحده. اشكرك خالص، اشكرك خالص. لان زي ما اتفقنا من السلايد الاولانيه، كم روح لله القدوس؟ هو روح واحد. اذا وجودنا كلنا، على الرغم ان كل واحد مننا تعمد بمفرده وتعمد في يوم غالبا مختلف عن اللي معاه، لكننا نشترك في كام روح قدوس؟ واحد. عشان كده لما نيجي نتناول من كام خبز؟ خبزة واحدة. خبزة واحدة. مش نلاقي الشعب كتير فنقول طب النهاردة ربنا مدينا خير كتير، هاتوا لنا قربانتين 3 عشان نكفي الناس. لا، احنا عندنا كام إله؟ إله واحد، روح قدوس واحد. إذا كلنا نشترك في كام روح قدوس؟ واحد. طب يقدسنا ازاي؟ بيقول وأنكم لستم لأنفسكم. امال لمين إن شاء الله؟ يعني انت يا فلان الفلاني، على فكره انت مش ملك نفسك. انت يا فلانه الفلانيه، انت مش ملك نفسك. ايه ده؟ امال انا ملك مين؟ نقرا تعليق انبا مقار. يعني لما نحب نقرا عن الروح القدس كويس، عندنا العظات ال50 بتاعت الانبا مقار دي فيها يعني ملذ وطاب. في العظه ال5 هناخد منه 2-3 كده. استاذنك نقلب السلايد. ده جزء من اللي انا هقراه، بس هنحكي في الجزء اللي على الشاشه ده بعد شويه، بس خلينا نقرا النص كامل وبعد كده نروح للي على الشاشه. قديس أنبا مقار بيقول ايه؟ فينبغي لكل واحد اذا ان يجاهد ويسعى في اثر جميع الفضائل او في اثر جميع الفضائل، ويقتني الايمان حتى يحظى بذلك البيت. ايه البيت ده؟ ايه البيت اللي بيتكلم عليه القديس أنبا مقار؟ طب هنشوف بعد شويه. لانه ان كان بيتنا الجسدي ينقض فلن يكون لنا بيت آخر تأوي إليه نفوسنا. عشان كده في كورنثوس الثانية إصحاح 5 آية 3 قديس أنبا مقار بيستعين بكورنثوس اللي احنا بنتكلم عليها، بس بيجيب من الأولى ولا من الثانية؟ من الثانية. الإصحاح 5 آية 3 بيقول إيه؟
وإن كنا لابسين فلن نوجد عراة. قديس أنبا مقار بيستعين بآية بتقول وإن كنا لابسين فلن نوجد عراة. لابسين إيه وعراة من إيه؟ يعني إن طلبنا بقوة أن يقدسنا الروح القدس فيبقى لينا توب سماوي ولا أرضي؟ الجسد اللي احنا فيه ده توب برضه، ده توب، بس ده توب سماوي ولا أرضي؟ ده أرضي. لكن القديس بولس في كورنثوس الثانية بيتكلم في الإصحاح الخامس على توب مختلف، بيقول وإن كنا لابسين. ده يفكرنا بالآية المشهورة اللي بتتقال عن المعمودية، أنتم الذين قد اعتمدتم بالمسيح قد إيه؟ قد لبستم المسيح. قد لبستم المسيح. فالقديس بولس برضو بيتكلم على نفس المفهوم، إن إحنا لينا ثوب آخر سماوي يظهرنا بدون عري أمام السماء. إيه بقى الثوب الآخر ده؟ هو ثوب الروح القدس. أي عراة من شركة الروح القدس والخلطة معه، تلك الشركة التي فيها وحدها يمكن للنفس الأمينة. وهنشوف في آخر الكلمة هو كلمة الأمينة دي نقدر نمشيلها إزاي. هو الكلمة لغاية 12 صح؟ الساعة 8:30 فاضل 3 ساعات صح؟ صح تمام. فإن المسيحيين الذين هم مسيحيون بالحق، كان مشكلة عند القديس أنبا مقار حكاية مسيحي بالحق ومسيحي كده وكده، فدي مش محتاجة تفسير يعني. الذين هم مسيحيون بالحق يثقون ويفرحون بأن ينطلقوا من الجسد، زي ما اتكلمنا عن القديس بولس الرسول لما بيقول لي الحياة هي المسيح والموت هو إيه؟ ربح. لأنهم حائزون على ذلك البيت غير المصنوع بيد. بيقول يا جماعة اللي بيقتني الروح القدس بغنى بيحس ساعة انتقاله إنه طالع من بيته على الشارع، ولا طالع من بيته الجسدي على بيته اللي هو عارف إن هو موجود ليه فالله. زي بالظبط كده لما نكون هنتنقل من بيت لبيت، لو احنا ايجارنا خلص او ملكيتنا خلصت لقطعه ارض وما عندناش بديل، ايه البديل الوحيد اللي هيستلقانا؟ الشارع، مفيش حل تاني. لكن لو احنا ضامنين ان لينا بيت بديل وافضل لانه غير مصنوع بيد، فاحنا ساعتها لما يجي ساعه انتقالنا نبقى زعلانين ولا مبسوطين؟ خلاص ده احنا دلوقتي زي ما بنقول كده هنروح من حته اسمها كذا لحته افخم كتير، حته غير مصنوعه بيد. يقدس النفس البشريه ويديها وعود بعدم الرمي في الشارع. عشان كده القديسين لما كان بتعدي عليهم محن، اتذكر البابا شنودة في احد العظات كان بيتكلم عن بستان الرهبان، وبيقول راحوا لاحد الرهبان القديسين قالوا له الحاكم زعلان من ايمانك ومن مجاهدتك الجهريه كده، طول النهار تقول المسيح هو الله المسيح هو الله. الحاكم بيفكر انه يجردك من كل ممتلكاتك. فالراهب رد على المرسل اليه قال له انا راهب لا امتلك شيء. فالمرسل اليه يعني حس ان موضوع التهديد المادي ده ايه؟ ملوش قيمه. قال له طب خلاص في حل بديل، نحبسك. قال له ممكن انت تحبس الجسد لكنك لن تستطيع ان انت تحبس الروح. فقال له طب خلاص نقتلك. فبدأ يقول مع بولس ليه الحياة هي المسيح والموت هو ايه؟ ربح. فاتضح ان هذا الراهب لا يخشى شيء، مش عشان هو فتوة من اللي هيجوا في رمضان كمان 15 يوم والمسلسلات اللي هتفرحنا كلنا كده وكلها حاجات يعني تتنافى خالص مع اللي بنتكلم عليه، لكن لأنه عارف هو مكسي بروح الله القدوس ولن يوجد عاريا في اليوم الرهيب أو اليوم اللي بنسميه يوم المسيح. ناخد النقطة الثالثة عشان أنا لاحظت إن فاضل ساعتين بس. عندنا فرق ما بين الروح والحرف. دي جت في كورنثوس الثانية أهو، خلاص قربنا يعني خلصنا كورنثوس الأولى ودخلنا في الثانية أهو. كورنثوس الثانية الإصحاح الثالث بيقول الذي جعلنا كفاء. يعني إيه كلمة كفاء يا جماعة؟ يعني كواليفايد، يعني ننفع. مين اللي خلانا ننفع؟ شطارتنا؟ ولا الكلمة اللي قبلها بتقول إيه؟ الذي جعلنا، هو اللي خلانا
qualified أو نقدر أن نكون خدام عهد جديد، لا الحرف بل الروح، لأن الحرف يقتل ولكن الروح يحيي. إيه الخناقة بتاعت الروح والحرف دي؟ إيه الحرف والروح؟ إيه ده؟ حلها في كلمة عهد جديد. حلها في كلمة عهد جديد. في العهد القديم كان كل رجاء اليهود في الحرف. إيه هو الحرف اللي كان رجائهم فيه؟ تنفيذ الوصايا الكام؟ المشهورين باسم العشرة، بس هم يعني عدد أكبر من 10 بكتير، بس هو اللي استلمهم موسى في البداية اللي نسميهم البيزكس هم 10، لكن هم أكتر من كده بكتير. فكان اليهودي يحاسب نفسه على إيه؟ على الحرف. لا تقتل يبقى لا تقتل، لكن ما قالوش لا تتنمر مثلا، ما قالوش لا تسخر، ما قالوش لا تغضب، ما قالوش الحاجات دي. فبدأ رب المجد في العهد الجديد يقول لها لا، ده انا هبعت لكم الروح المعزي، هو اللي هيفهمكم ازاي تمشوا الحرف ده بروح الله القدوس، ازاي ما تستناش لغايه ما توصل للزنا. قيل لكم الا تزني، اما انا فاقول ايه؟ كل من نظر الى، زي ما انتم عارفين. فبيقول على فكره احنا في العهد الجديد لنا خدمه مختلفه. احنا مش ملتزمين بتتميم الوصايا الحرفيه، احنا ملتزمين بايه؟ بالاقتران بالروح القدس عشان نصير حسب الروح ولا حسب الحرف. عشان كده هقرا لكم شاهد كده. لا غالبا ما كتبتوش. نقرا تعليق انبا مقار وبعد كده نروح للشاهد اللي انا بفكر فيه. انبا مقار في تعليقه على النص ده بيقول: فالذي يجد كنز الروح القدس السماوي هذا ويقتنيه يتمم به كل بر الوصايا. زمان كان اليهودي عشان يتمم بر الوصايا محتاج ايه؟ شطارة شخصية. تاني، زمان عشان اليهودي يتمم بر الوصايا كان يعمل ايه؟ محتاج ايه؟ يبقى شاطر. عشان كده كم واحد طلع في البشرية شاطر وقدر يتمم بر الوصايا؟ مين يراجع معايا الكتاب المقدس؟ كم واحد قدر يتمم بر الوصايا؟ اليورو وصل. يعني احنا مش قادرين تفتكروهم؟ هم 7 ولا 6؟ طب ما تيجوا نعد مع بعض. في آية بتقول الجميع زغوا ايه؟ يبقى كم واحد تمم بر الوصايا؟ طلع تتميم بر الوصايا بشطارة الشخصية ده ايه؟ وهم. لا تستطيع النفس البشرية ان هي تتمم بر الوصايا، ولا ابسط وصية: للرب الهك تسجد واياه وحده تعبد. اول وصية هل قدرت البشرية تجتازها بنجاح؟ نقرا عن اليهود اللي كان منهم الشرائع والمسيح حسب الجسد، ان هم في سفر القضاء كانوا يطلعوا من نقرة يقعوا في ايه؟ في اللي وراها. يطلعوا من هنا يقعوا على هنا، يطلعوا من عبادة أوثان يقعوا في سبي، يطلعوا من السبي يروحوا يقيموا ملوك غريبة وناس غريبة، يطلعوا من هنا على هنا، ولم يستطيع البشر ان هم يتمموا بر الايه؟ الوصايا. قديس انبا مقار يقول ايه؟ اعيد تاني اللي بيقوله: فالذي يجد كنز الروح القدس السماوي هذا ويقتنيه في نفسه يتمم به كل بر الوصايا. يعني بالبلدي كده الشطارة في ان احنا يكون لينا علاقة بالروح القدس، والروح القدس هو اللي هيعمل بينا ايه؟ يعني الشطارة ان احنا نمسك في الروح القدس، والروح القدس هو اللي ياخدنا من ايدينا ويمشي بينا على الوصايا، يتمم بينا وصية ورا وصية. لكن لو فكرنا نمشي زي زمان ونستغني عن روح الله القدوس ونقول له على فكرة انا هقدر، انا هعمل الوصايا دي، هنفاجئ ان احنا ايه؟ موضوع ما مشيش كويس. طب تعالوا نراجع النقط. حد فاكر اول نقطة؟ روح الاعلان. تمام. النقطة الثانية تقديس النفس البشرية. طب النقطة الثالثة؟ لا مفيش. طب خلاص، برافو عليكم. تمام، لكم كنز سماوي.
بيدي مثل هو دايما القديس أما مقار يحب يتكلم عليه، الفرق بين الفقير والغني، بس مش قصده الفقير والغني في حساب CIB، هو قصده حوار مختلف. الفقير في علاقته بالروح القدس والغني في علاقته بالروح القدس. دايما يقول الفقير ده بيصرف من جيب اللي جنبه، لكن الغني يصرف ايه؟ من جيبه ولا يفتقر. يصرف من جيبه ولا يفتقر. وهو بصراحة طلع الغني ما بيصرفش من جيبه هو، طلع بيصرف من جيب ايه؟ الروح القدس. ناخد اخر نقطة. حد يعرف ترجمة كلمة البراكليت اللي هي الكلمة اليوناني ومنها اشتق اللاتيني عن روح الله القدوس؟ حد يعرف ايه ترجمتها؟ اغلبكم يعرف ايه ترجمتها. يعني ايه معزي؟ يعني يجي لي وانا متنكد يعزيني ولا يعمل ايه؟ هو فعلا ترجمتها من ضمن الترجمات هو المعزي. طيب لما ندقق في الترجمة نلاقيها المحامي. يعني ايه المحامي؟ نفتكر مع بعض آية الكتاب المقدس: يشفع فينا بأنات لا ينطق بها. يشفع فينا قدام مين؟ قدام مين؟ قدام الذي ينبثق منه، قدام الله الآب. يعني بمعنى أصح كده، يشوف أمانة فلان الفلاني في جهاده ويلاقيه وقع مرة واتنين، فيتضرع إلى الله الآب ويقول له على فكرة هو بيحاول. عشان كده في آخر الكلمة هنشوف لو الإنسان ربنا أراد أنه ينتقل من خيمته الجسدية في وقت كان لسه بيحاول وكان لسه ما وصلش لتتميم الوصايا، الدنيا هتمشي إزاي. بس خلينا نتكلم عن الروح المحامي أو الروح المعزي. قديس غريغوريوس الكبير يقول الكلمة اليونانية باراكليت معناها في اللاتيني محامي أو معزي. دعي محامي لأنه يتدخل أمام عدالة الآب لحساب الخطاة. يتدخل أمام الآب لحساب الخطاة. وكمان هنبدأ نكروت في آخر ساعتين. دعي معزي لأنه يرفع من قلوب المؤمنين بيه والطالبين عملوا جواهم، بيرفع من قلوبهم الحزن والكآبة. عشان كده لما واحد يسقط في خطية نلاقيه كده بكل جسارة يقول للخطية، يقول لها لا تشمتي بي يا ايه. طب انت اصلا نفس بشرية ساقطة، ليكي انت تتكلمي؟ لان انا يسكن في داخلي روح ايه؟ معزي، يعزي في حين الجهاد وينخفض التعزية في حين الاستباحة. نعيد تاني الكلمة دي. يعني ايه يعزي في حين الجهاد وينخفض التعزية في حين الاستباحة؟ يعني لو الروح القدس الساكن فينا شاف أمانتنا في الجهاد، كل واحد على قدر، لو سقطنا يقيم ويعزي ويقول ما تزعلش بكرة الدنيا هتبقى أحسن. لكن لو لقي إن الموضوع تحول إلى إيه؟ خلاص بقى، ما أنا وقعت النهاردة وامبارح وأول امبارح، سيبك بقى من موضوع التوبة ده خالص وخلينا إيه؟ عايشين زي ما إحنا كده. كده إحنا نحزن الروح. كده يبدأ الروح القدس يحس إن الأمانة موجودة ولا بدأت تنطفئ. وده ينطبق علينا: كنت أمينا في القليل ولا لم تكن أمينا في القليل؟ كل واحد على حسب جهاده. اللي كان أمينا في القليل مدعو إلى الفرح، لكن الذي لم يكن أمينا في القليل يعني ربنا يرحمنا كلنا. قديس إيرينيوس بيتكلم عن الروح القدس، بيقول كما أن الأرض القفر لا تقدر أن تأتي بثمر ما لم تستقبل ماء. ودايما عندنا من الرموز القوية للروح القدس في الكتاب المقدس هو إيه؟ المية. فبيقول كأن النفس البشرية دي مستحيل تيجي بثمر من نفسها إلا لما يجي لها مطر. المطر ده من جوه الإنسان ولا من فوقيه؟ من فوق. فبنستقبل عطية الروح القدس عشان نقدر نثمر 30 و60 و100.
العلامة أوريجينوس بيتكلم عن الروح القدس برضو، وبيقول لا نزال نحتاج إلى آخر. إيه اللي يقصده العلامة أوريجينوس بكلمة آخر؟ العلامة أوريجينوس بيقول لا نزال نحتاج إلى آخر. ده مستوحي هذا القول من يوحنا 14، ورب المجد بيقول إيه؟ وأنا أطلب من الآب فيعطيكم معزيا آخر فيمكث معكم إلى الأبد. فالعلامة أوريجينوس راح خد كلمة آخر دي اللي هي كناية عن مين؟ عن الروح القدس. بيقول إحنا لسه محتاجين لعمل إيه؟ الروح القدس. لا نزال نحتاج إلى آخر يكشف لنا. كلمة يكشف لنا دي ترجعنا للسلايد الأولى اللي هو يعتبر روح الإيه؟ الإعلان. ويعلن عن كل شيء، ومع التوبة والتحول من الشر إلى الصلاح ومع غفران خطايانا، فإن كمال كل صلاح ومجمله في هذا أنه بعد كل هذه الأمور يتأهل الإنسان أن يتقبل نعمة الله القدوس. كده خدنا كام نقطة؟ خدنا 4. نختم بحاجة عملية. طب احنا سمعنا عن الروح القدس إن هو روح الإعلان، وسمعنا عن إن هو يقدس، وسمعنا عن إن هو مين يساعدني؟ إن احنا دلوقتي مدعوين لخدمة بالروح وليس بالحرف. وكمان طلع إن احنا إيه؟ آخر نقطة، عندنا معزي ومحامي يحامي عننا حتى واحنا في اوقات ايه؟ سقوطنا وضعفنا. طب اقتني الروح ازاي؟ اقتني الروح ازاي؟ خلينا نقول ان اقتناء الروح ليس بفضل مننا، ولكننا كلنا بناخده في سر اسمه سر الايه؟ الميرون. كلنا بناخده في سر اسمه سر الميرون. قديس يوحنا البشير يقول في رسالته الأولى إصحاح 2 بيقول إيه؟ وأما أنتم فالمسحة التي أخذتموها منه. يعني إيه المسحة؟ هي المسحة دي كانت في العهد القديم تخص كل الناس ولا كانت تخص الملوك والكهنة؟ الملوك والكهنة. بس يقول في عهد جديد بقى دي بقت لكل من يؤمن به، لكل من يؤمن بالآب وابنه يسوع المسيح. فالمسحة الذي أخذتموها منه ثابتة فيكم. المسحة دي لا تمحى حتى لو تكرر السقوط. هذه المسحة لا تمحى، ولا حاجة بكم إلى أن يعلمكم أحد. يعني إيه؟ يعني بر المسيح هنتعلمه إزاي؟ طبعا الكلمات اللي في الكنايس ليها أثر خفيف، لكن الجهاد اللي في المخدع ليه الأثر الإيه؟ الأكبر. الجهاد اللي في المخدع ليه الأثر الأكبر، لأن ساعتها الروح القدس بيأخذ مما للمسيح وإيه؟ ويعلمنا. عشان كده القديس يوحنا البشير يقول لا حاجة أن يعلمكم أحد، بل كما تعلمكم هذه المسحة عينها عن كل شيء كما علمتكم تثبتون فيه. برضو أنت ما جاوبتناش. ناخد الروح القدس نقتنيه بلغة الكمبيوتر نعمل له اكتيفيشن، أو نحاول ندخل إلى أعماق أبعد في علاقتنا بالروح القدس إزاي؟ ما تساعدوني وتغششوني. هنضطر نصرف شوية. أول 20 يورو. أقول أنا؟ وأنا حاططهم قدامي. طيب لو معاكم الإجبية على موبايلاتكم تعالوا نطلع كده نغش من الإجبية في صلاة الساعة 3 القطع بالذات. أنا هغش معاكم أهو مع إن أنا كاتبهم، أو ممكن نستخدم السلايد. هتلاقيها في السلايد برضه أنا حاططها. في القطعة الأولى يقول إيه؟ روحك القدوس يا رب الذي أرسلته على تلاميذك القديسين ورسلك المكرمين في الساعة 3 هذا لا تنزعه منا أيها الصالح، لكن جدده في أحشائنا. نتعلم منها إيه دي؟ نصلي الصلاة دي في كل وقت، مش لازم في الساعة 3. ده الكنيسة مرتباها لأجل الترتيب، لكن يعني هو ربنا هيستجيب في الساعة 3 ومش هيستجيب في 9 مثلا؟ يعني لو صليناها قبل ما ننام دي تعتبر بطلة عشان التوقيت مش مناسب. الطلب المستمر في الصلاة، ودي تيجي في القطعة الأولى والثانية والرابعة.
ناخد الثانيه، يا من ارسلت روح قدسك على تلاميذك هذا لا تنزعه منا يا الصالح، تكرار من القطعه الاولى، لكن نسالك ان تجدده في احشائنا. نسالك دي يعني ايه؟ نطلب منك، اطلب على طول. زي القديس اما انطونيوس كان دايما يكلم تلاميذه عن ايه؟ جاهدوا بدموع في طلب الروح القدس، افضلوا تضرعوا بدموع الى ان تقبلوا الروح القدس. هل معنى كده ان الرهبان اللي كانوا قدامهم ما كانوش متعمدين؟ لا، فرق كبير بين اللي اخذ المسحه وركنها واللي اخذ المسحه وتاجر بيها. ورب المجد بيطلب مننا دايما ان احنا ايه؟ نتاجر. في القطعه الرابعه يقول ايها الملك السماء المعزي روح الحق الحاضر في كل مكان والمالئ الكل. وبعد كده يبدا يقول لنا هو عمل الروح القدس جوانا ايه؟ ده كنز الصالحات، معطي الحياه. ويطلب منه للمره الثالثه هلم تفضل وحل فينا. يبقى الاجبيه بتغششنا ان احنا هنعمل ايه عشان نقتني الروح القدس؟ اطلب. موضوع سهل خالص، اطلب. تعالوا نروح للتحليل بتاع الثالثه برضه. نسأل ونطلب منك يا محب البشر اقبل إليك صلواتنا وارسل علينا نعمة روحك القدوس. شوفوا اتكررت كم مرة في الساعة الواحدة اللي هي الثالثة، مش الساعة الواحدة عشان أحسن التسجيل يخلي الناس تفتكر غلط. هي يعني قصدي في المرة الواحدة في الساعة الثالثة اتكررت في القطع الأولى. طبعا لو رحنا للمزامير اللي مقترنة بالثالثة هنلاقي فيض من الطلبات اللي بتؤجج جوانا الشهوة ان احنا نقتني روح الله القدوس. يبقى اول حاجة عشان نقتني الروح القدس لازم نعمل ايه؟ نطلب. ونطلب زي ما طفل صغير بيطلب من والدته. هو واثق، الطفل الصغير اللي بيطلب من والدته هو واثق كل الثقة ان ماما لو فضلت تعافر شوية وتأخر شوية لن تحتمل دموعه، وهتعمل ايه في الاخر؟ هتديله الموبايل في الاخر. يا ماما انا عايز الموبايل. حبيبي مش دلوقتي، حبيبي مش سنك، حبيبي طب استنى شويه. هي ديتها دمعتين كده فنفاجأ ان ايه؟ حولي عيناك عني لانهما قد ايه؟ غلبتاني. وربنا يحقق للنفس البشريه ان هي يفيض عليها بروح الله الايه؟ القدوس. طب في كمان نشوف السلايد اللي بعديها حاجه شويه كده ما ناخدش بالنا منها واحنا داخلين على الصوم. اعمال الرحمه، كورنثوس الثانيه اصحاح 9 عشان الوقت نقرا من على الشاشه. هو في الاصحاح ده كان بيحكي على ان هو هياخد بركه من كورنثوس. زي ما اتفقنا كورنثوس دي كانت مدينه فقيره ولا غنيه وعظيمه؟ كانت حاجه جامده يعني. فعلى فكره ده قضى فيها 18 شهر، اطول فتره قعد فيها بولس الرسول في مدينه بعد افسس. قعد في افسس قد ايه؟ 3 سنين. قعد في افسس 3 سنين. وتاني اطول مدينه قعد فيها كانت كورنثوس، قعد سنه ونص. يقول فرأيت لازما أن أطلب إلى الإخوة أن يسبقوا إليكم ويهيئوا قبلا بركتكم التي سبق التخبير بها لتكون هي معدة هكذا كأنها بركة لا كأنها بخل، وأن من يزرع بالشح يحصد. طب هي أعمال الرحمة اللي بيتكلم عنها هنا دي أعمال مالية، لكن هل في أعمال رحمة تانية غير مالية؟ زي إيه؟ ما تفكروا معايا كده، ايه ممكن اكون عمل رحمه مدعو اليه لو انا الماليات معايا مش مساعداني ان انا انفذ الوصيه دي بالكامل؟ حتى في القداس ربنا يعني سوري ابونا يصلي لاجل الذين يريد ان يعطوا وليس لهم. طب هل اعمال الرحمه مرتبطه بالجيوب؟ يعني ان ما كانش في جيبي فلوس مش هقدر اعمل عمل رحمه، ولا ايه رايكم؟ اتفضل. الوقت اللي بقدمه في الخدمة ده يعتبر عمل رحمة. ايه كمان؟ ما تفكروا معايا عشان نفتح مدارك بعض كده ونوصل لفرايتي او لتشكيلة حلوة من اعمال الرحمة نقدر نمشي فيها كلنا. نطلب لأجل الذين طلبوا منا أن نطلب عنهم أو حتى الذين لم يطلبوا. يعني ما أنا كمان ببقى شايف إن فلان في ضيقة، سواء هو
طلب مني او لم يطلب، انا مطالب ان انا ايه؟ اشتغل شبه الروح القدس اللي ساكن جوايا، احاول اطلب لاجله كما يشفع الروح القدس فينا بانات، احاول انا كمان اقلد الروح الساكن فيا واعمل ايه؟ واتضرع الى الله لاجل الناس. ايه كمان؟ من طلب منك ان انت تمشي معاه ميل، بحبحها شويه، بحبحها شويه. يعني واحد قال لك انا محتاج منك خدمه في 10 دقائق، قول له لا يا عم 10 دقائق، انا ممكن اكمل معاك ربع ساعه كمان. الموضوع يعني كل هذه اعمال غير مدفوعه الاجر، ولكنها تغني من يفعلها في روح الله الايه؟ القدوس. يبقى تعالوا راجع عمليا، انا ممكن ازاي اغتني بنعمه الله في الروح القدس؟ انا محتاج ان انا اطلب. وكلمه بدموع لو هي بعيده عننا، احنا مش لازم نحسب الدموع كانها الدموع الحقيقيه. احنا مجرد تضرعنا بقلب صادق يحسب عند الله كانه طلب بايه؟ بدموع. الاباء في القداس يقولوا اعطي ينابيع ماء لاعيننا. هذه طلبه روحيه، مش لازم تكون مقترنه بالدموع الايه؟ الحقيقيه. طب نشوف حاجه ثالثه. من اكتر الحاجات اللي تغنينا في الروح القدس هو التوبه. واحنا لسه يونان كان اول امبارح، ويطلق عليه في الكنيسه هو صوم التوبه الجماعيه والتوبه الفرديه برضه. وهو يونان هو كمان كان محتاج لهذه التوبه. انا خلصت، بس فاضل اخر حاجه، سؤال شويه كده بيجي في اذهاننا. هو الانتقال المفاجئ من خيمه جسدنا الارضي يودينا فين؟ يعني ساعات نفاجأ كده بسؤال، انا ما شفتش اب اعترافي ليا اسبوع، انا اعترفت من اسبوع. طب افرض سافرت السما دلوقتي، واكيد اثناء الاسبوع ده جلابيتي اتوسخت، قصدي جلابيتي يعني وقعت في خطيه ولا حاجه. طب انا هسافر السما ازاي وانا جلابيتي كده؟ ايه رايكم؟ هل نشترط على الله ان احنا نبقى متممين سر التوبه والاعتراف والافخارستيه في نفس اليوم؟ يعني زي ما عملها استاذي استاذ بطرس الله ينيح روحه. يعني كنت معاه في القداس يوم الاثنين اللي فات، وعلى الساعه 4 كده بفتح وسائل التواصل، لقيت خبر كده يعني انه وصل بسلام. ربنا يوصلنا كلنا. ده انسان يعني مش هنتكلم عنه دلوقتي لانه الموضوع يحتاج وقت، لكن هذا كان في محضر الله ومقترن بسر الافخارستيه الى اليوم الايه؟ الاخير. لكن هل كلنا كده؟ سامحوني يا اخواتي، انا مش كده. يعني في بيعدي يوم واثنين وثلاثه من غير قداس، وممكن يعدي شهر من غير سر توبه واعتراف. لو ربنا اراد ان نغادر خيمتنا الارضيه في هذه الفتره، الحال هيبقى ازاي؟ خليني ما اجاوبش بحكمه بشريه، ونجاوب من انبا مقار برضه. بيقول انه يذهب حيث يكون هدف عقله وحيث تكون محبته. تاني، انه يذهب، هذا الانسان اللي هيسافر، ربنا يديكم العمر مئات السنين، هذا الانسان اللي هيسافر فجأة مصيره ايه؟ اما مقار يقول ده هيروح حيث هدف عقله ومحبته. فقط إن أتت عليك شدة وحرب فينبغي أن تقاومها وتبغضها، لا لأن الحرب لا لأنك في حرب فهذا ليس شأنك. يعني إذا كنت أنت عدو الخير مقيم عليك حروب، ما تنزعجش من الموضوع ده، أما الذي يخصك فهو أن تبغضها. الكلام واضح ولا محتاج توضيح؟ يعني لو حد فينا متحارب بشهوة، بمحبة مال، بمحبة سلطة، بأي مكان الحروب، احنا مش في ايدنا ان احنا نوقف حنفية الحروب. الحكاية دي مش في ايدنا. لكن اللي في ايدنا ان احنا نعمل ايه؟ كل ما نحس ان جوانا محبة غريبة تبعدنا عن عمل الروح القدس فينا، نعمل ايه في المحبة دي؟ نبغضها.
عشان لو ربنا أراد والشمعة اتطفت لغاية النهاردة يكون مصيرنا ناحية إيه؟ الروح القدس اللي احنا بنحبه، وعكس الحتة اللي كانت عايزة تاخدنا بس احنا بنرفضها حتى من جوه قلوبنا. حينئذ ينظر الرب عقلك. ربنا فحص القلوب، بيبص لقلبك وعقلك، أنك تجاهد وتحبه من كل نفسك، فإنه يفصل الموت عن نفسك في ساعة واحدة. مش قصده الموت الجسدي، قصده الموت الإيه؟ الأبدي. لأن ليس عنده أمر عسير ويأخذك إلى أحضانه وإلى نوره. الإجابة طويلة بس أنا هكتفي بالكم سطر دول لأن هم يوفوا الغرض. كل اللي مطالبين بيه وإحنا في حياة الجسد التدقيق، وإن إحنا كل ما نلاقي كده محبة بدأت تتسلل لقلوبنا عايزة تبعدنا عن شركة الروح القدس نبقى مصحصحين. نبقى مصحصحين زي ما رب المجد كان بيتكلم على السيد اللي هيرجع بيته في أي وقت، فإن لقي العبيد بتوعه ساهرين يقول عليهم 4 أفعال: يتقئهم ويتمنطق ويخدمهم. يعني هو شخصيا هيستدعي النفس البشرية الأمينة إلى الآخر لمحضره والحضن، زي أنبا مقار كده ما قال. طولت عليكم وصدعتكم، وبركة ما استاهلهاش إن أنا أقف قدامكم، ولإلهنا المجد الدائم أبديا آمين.